وهنا يؤكد أن الانتماء الوطني ليس مجرد عاطفة غامرة أو مشاعر جياشة فحسب، بل هو مع ذلك إحساس بالمسؤولية وقيام بالواجبات. فالمواطنة الحقة شراكة بين أبناء الوطن في الحياة والمصير والتحديات، وفي المقدرات والمكتسبات والمنجزات، وفي الحقوق والواجبات، وذلك من خلال الرؤى المستقبلية والخطط الاستراتيجية والاستثمارات الحضارية والمنشآت الرقمية التقنية إلى غير ذلك من الفاعلية والإيجابية والإسهامات الإنتاجية التي تحفز على التنمية القائمة على استثمار التقنية والتحول الرقمي والذكاء الاصطناعي لمواكبة عصر الثورة التقنية من خلال التنمية المستدامة والمواكبة العلمية للتطور الحضاري العالمي، في استمساك بالأصول والكليات وسعة في الفروع والجزئيات. ومن أهم ثمار حب الأوطان الوحدة واللحمة ولزوم الجماعة وحسن السمع للإمام والطاعة في وسطية واعتدال، فلا غلو ولا تطرف ولا جفاء ولا انحلال، في وحدة متألقة تتسامى عن الشذوذ والفرقة والانقسامات وكيل التهم والتصنيفات والخلافات.